الرئيس جياو: مرحبا، يمكنكم جميعا النهوض. رئيس مجلس الإدارة جياو: سمعت أنك تشتري منزل زفاف للآنسة جياو. هل نؤمن أغلى عقار في هايكينغ للآنسة جياو؟ ليس ضروريا في الوقت الحالي. هذه العائلة شين تتكون بالكامل من المتغطرسين. لو عرفوا هويتنا الحقيقية أخشى أن يطمعوا في ثروة عائلتنا. تلك العائلة طالبتنا بتوفير منزل كجزء من المهر. لا يمكننا الرفض ببساطة، أليس كذلك؟ يجب بالتأكيد شراء منزل الزوجية. جانغ ليلاي: ابحث أولاً عن أي منزل. شقة تجارية بسعر يتراوح بين 1,000,000 و2,000,000 يوان. أخبرهم بالعنوان باسمي. اجعلهم يذهبون لمعاينة المنزل غداً. حاضر. في اليوم التالي. مرحبا أيها الرئيس جو والسيدة جياو، اليوم أحتاج لمرافقة ابنتي لمعاينة منزل. ممنوع على أي منكم مرافقتنا. حاضر أيها الرئيس جو، هذا سيء للغاية. أيها الرئيس جو، لقد أرسلت بالخطأ عنواننا خاطئا لمعاينة المنزل أمس. لقد أرسلت عن طريق الخطأ عنوان أفخم قصر مسجل باسمك، الفيلا رقم 1 في يولون مانور. ماذا الآن؟ الآنسة وخطيبها سيصلان قريبا على الأرجح. أيها العجوز جوا، لقد انتهينا. هويتنا كأغنى شخصين على وشك الانكشاف. كيف سمحت للأمور أن تصل إلى هذا الحد؟ أسرعوا إلى الفيلا رقم 1. ونسون: هذا هو المكان الذي من المفترض أن نعينه اليوم. لقد أرسله والداي لي. الموقع هو بالضبط هنا. ونسون: هل سيشتري والداك حقا هذا المنزل لنا؟ هراء يا أخي، لقد خدعتنا جميعا. ألا تعرفين أن هذا المكان هو الفيلا رقم 1 الأغلى في يولون مانور؟ المتر المربع الواحد يكلف أكثر من 500,000. ماذا؟ أكثر من 500,000 للمتر المربع؟ كيف يمكن لوالديها تحمل تكلفة ذلك؟ علاوة على ذلك، لقد سمعت بالفعل أن هذا المنزل قد اشتراه زوجان غامضان من الأثرياء. أيتها المخادعة جو ونسون، أتجرئين على خداعنا؟ لا، ربما أرسل والداي الموقع الخطأ. دعيني أسألهما مرة أخرى. ونسون: أليس هذا العم والعمة؟ أمي وأبي. صورة والديهما، لماذا هي معلقة هنا؟ هل يعقل أنهما اشتريا هذا المكان بالفعل؟ أبي، هل أنت ساذج إلى هذه الدرجة؟ انظر، هذه الصورة معدلة بوضوح بالفوتوشوب. الهدف هو فقط جعلنا نصدق أنهما اشتريا هذا المنزل ليخدعانا بالزواج. لا عجب أن عائلتك بأكملها من العمال البسطاء، حتى لو كافحتم ل8 حيوات لن تستطيعوا شراء بلاطة واحدة هنا. شينامان جو، أخبرك، يمكنك إهانتي، لكن لا يمكنك إهانة والدي. وإذا أهنتهم ماذا سيحدث؟ عائلة بأكملها، ولا يمكننا حتى الحديث عنهم. أحدهم يجمع الخردة والآخر عامل نظافة كريه الرائحة. حقا لو لم يكونوا من عائلة واحدة لما جمعهم هذا الباب. عش كامل من أمثالهم، فقراء جدا، يشتركون في نفس الطبيعة الوضيعة. أعد قول ذلك مرة أخرى. جيو واتسون، أختي قالت بضع كلمات عنك وأنت بالفعل مستاءة. اتصلي بوالديك الآن لشراء هذا المنزل، ويجب دفع المبلغ بالكامل. ضعي اسمي في سند الملكية، وإلا فانسي أمر الزواج. دفع المبلغ بالكامل. والداي يكسبان مالهما بعرق جبينهما. من أين سيأتون بكل هذا المال؟ حسنا، هذا ليس من شأننا. بالنسبة لقصر أولونغ هذا، لن نتمسك بأمل فيه، لكن يمكنك شراء المنزل المجاور، شقة تجارية بقيمة 2 مليون. هذا ليس كثيرا، أليس كذلك؟ وانا أيها العم والعمة، لا ينبغي لكم التمادي أكثر من ذلك. وانسون لا تملك المال. من أين ستأتي بمال هذه الشقة؟ كيهيو، لماذا تنحاز إليها دائما؟ لا تخبرني أنكما على علاقة ببعضكما. شين، لا بد أنني كنت عمياء عندما أحببتك. لم أظن أبدا أنك ستكون رجلا جشعا وماديا كهذا. لا يوجد أحد من عائلتك شخص محترم. لقد بذلتم جهودا كبيرة لمحاولة احتيالي أنا ووالدي وسرقة أموالنا التي كسبناها بجهد. لن أستمر في هذا الزواج. أتجرئين على ذلك؟ جياوين، لقد أصبحت جريئة، أليس كذلك؟ أرى أنك تريدين البقاء مع هذا الرجل وتركنا معنا. حسناً، تريدين الانفصال، أليس كذلك؟ سلميني مبلغ الانفصال وقدره 300,000. 300,000، هذا صحيح. ابني كان معك لسنوات عديدة. يجب أن تعوضيه عن ضياع شبابه. أليس هذا هو المفترض؟ إذا لم تتمكني من إحضار المال اليوم، لا تفكري حتى في المغادرة. ما الذي تفعلونه؟
من فعل هذا؟ يا عديم الفائدة، كيف كنت تحرس الباب؟ لماذا سمحت لهم بالدخول؟ المدير جو، أرجوك سامحني، سيدي المدير. نحن نعتذر، لقد أتينا إلى المكان الخطأ، سنغادر الآن، اخرجوا. هل تعتقدون أن بإمكانكم المغادرة؟ هذه الفيلا رقم 1. مالك هذه الفيلا هو سكن رئيس مجلس الإدارة جيو والسيدة جيو. كيف تجرؤون على التعدي؟ مجموعة جنوة، تلك التي تعد أصولها جزءاً من أغنى تكتل بقيمة مئات المليارات. وهذه المزهرية قيمتها 5 ملايين، بماذا ستدفعون ثمنها؟ 5 ملايين، سيدي المدير. هي من فعلت ذلك، هي التي أدخلتنا، هي من كسرت المزهرية. نعم، هي من فعلت. نعم، أمسكوا بها. هراء. وانسون لم تكسر هذه المزهرية بوضوح، هي التي كسرتها، لقد رأينا ذلك جميعا. تلك ال5 ملايين مفقودة، بماذا تخططين لسدادها؟ لم أكسر هذا الشيء. لا تزالين تجرؤين على الجدال. اذهبوا إلى منزلهم. استخدموا أي وسيلة واجعلوا والديها يسددان المال. لا تلمسوا والدي. لماذا لا تجيب ابنتنا على الهاتف حتى الآن؟ لم يحدث لها أي مكروه، أليس كذلك؟ لا، لن يحدث شيء. لقد اقتربنا من الفيلا رقم 1. أسرع، قد بسرعة أكبر. أيها المدير، والدها عامل مهاجر وأمها عاملة نظافة. العائلة بأكملها لن يتمكنوا من سداد هذا المال. ماذا؟ يمكنني سداد المال بنفسي، لكن لا تلمسوا والدي. والدي كبيران في السن، لا أستطيع تحمل هذا. التورط مع عائلتك، لقد حظينا بسوء حظ طوال حياتنا. مدير جو، هذا سيء. تلقينا للتو أنباء بأن المدير جيو وزوجته في طريقهما إلى الفيلا رقم 1 سيصلان في أي لحظة. ماذا تعني؟ المدير جيو وزوجته يعلمان بما حدث وهما قادمان للحساب. أيتها الفتاة، أنا أخبرك، أسرعي وابكي على ركبتيك واعتذري. بأي حق تجعلها تجثو على ركبتيها؟ بأي حق؟ ببساطة لأن هذه هي الفيلا رقم 1. ببساطة لأن هذا هو مسكن المدير جيو وزوجته. أيتها الفتاة، أحذرك، أسرعي وابكي على ركبتيك واعتذري، وإلا عندما يصل المدير جيو وزوجته سنهلك جميعا. اشتي بسرعة، اشتي على ركبتيك بسرعة. اشتي بسرعة، اشتي على ركبتيك بسرعة. اشتي. يمكنني الاعتذار، ويمكنني سداد المال أيضا، لكن إجباري على الجثو أمر مستحيل. أيتها الفتاة، البكاء لن ينفع. الجثو من عدمه ليس قرارك. اذهبوا وأحضروها. ماذا تفعلون؟ توقفوا. أبتعدوا. واسون، هل أنت بخير؟ أمي، أبي، لماذا أنتما هنا؟ أسرعا وارحلا. بأي حق تلمسون ابنتي؟ إذن أنتما والداها. انظروا إلى العمل الجيد الذي قامت به ابنتكما العزيزة. لقد حطمت مزهرية بقيمة 5 ملايين. أسرعا بدفع التعويض، وإلا عند وصول المدير جيو وزوجته ستكون عائلتكم في مهب الريح. 5 ملايين، ماذا سنفعل يا ابنتي؟ حتى لو بعنا كل ما نملك لن نستطيع السداد. هذا صحيح. أيتها الحماة المستقبلية، ألم نصبح عائلة واحدة الآن؟ ما رأيك بهذا المال؟ لنسدده معا. هذا لا علاقة لنا به. ابنتك هي من حطمت المزهرية، لا تحاولوا إلقاء اللوم علينا. بالضبط. أبلغكم رسميا من هنا، نحن ننفصل. 5 ملايين الخاصة بك لا تتوقع منا المساعدة في سدادها. شين ونيانغ، لم أرى حتى اليوم. هل رأيت أخيرا الوجوه الحقيقية لعائلتكم بأكملها بوضوح؟ إذا انفصلنا، فقد انفصلنا. لم أكن لأتزوجك على أي حال. كفى. ليس لدينا وقت لنستمع لترهاتك هنا. بعد قليل سيصل الرئيس التنفيذي جيو والسيدة جيو. أسرعوا وادفع التعويض، وإلا سنبرح عائلتيكما ضربا معا. هل نخبرهم بأننا أغنى شخص في العالم؟ بما أن الأمور وصلت إلى هذا الحد، فلا داعي للاستمرار في إخفاء هويتي الحقيقية. أخبركم أن هويتي الحقيقية هي أنني سأدفع هذه 5 ملايين بدلا عنها. من تظن نفسك؟
كم تملك من المال؟ لا أعلم. أنت مجرد موظف صغير في شركة. كيف ستسدد هذه ال5 ملايين؟ ماذا لو أخبرتكم أن هويتي هي الابن الأكبر لعائلة تشافي يون تشان؟ ماذا؟ عائلة تشافي يون تشان. هل تقصد تلك التي تقدر بثروة مئات الملايين؟ عائلة تشا ثرية وذات النفوذ. نحن. أنت الابن الأكبر لعائلة تشا. طوال هذه السنوات كنت أخفي هويتي حتى لا يعرف أحد. لكن لماذا ساعدتني؟ أخي، هل أنت بخير يا أخي؟ ما الذي تفعله؟ لقد اتصلت بالشرطة. سيدي، هل أنت بخير؟ مرحبا، هذا هو عنوان 222 شارع دومبوا. هناك شخص مخمور. حسناً، سأنتظر قدومكم. سيدي، ستصل الشرطة قريباً. وانغسون، شكراً لإنقاذك لي في تلك الليلة. طوال هذا الوقت لم تتح لي فرصة لأشكرك. إنه أنت. منذ ذلك الحين اتخذت قراري بالبقاء بجانبك وحمايتك، ولهذا اقتربت من تشين وين شيانغ وأصبحت أخاه. جياو العجوز، هل ما زال علينا التدخل؟ التدخل لأجل ماذا؟ أليس هناك شخص يساعد بالفعل؟ ألم يتقدم أحد من أجل ابنتنا؟ وفر هذا لنفسك، كويو. كنت أعلم أنك كنت تحميها دائما. إذن أنتما الاثنان معا منذ وقت طويل، أليس كذلك؟ الأمر ليس بالسوء الذي تصورونه. على مر السنين حافظت أنا وونغين دائما على علاقة صادقة. أنت الشخص الذي لا يستحقها. أنت. أخي، أهدأ قليلاً. إنه الابن الأكبر لعائلة تشا. لا يمكننا تحمل إغضابه. لم أتخيل أبداً أن دائرة ابنتنا تخفي في طياتها مواهب وكنوزاً مخفية. أجل، من كان ليظن ذلك؟ معجب ابنتنا هو في الواقع الابن الأكبر لعائلة كي المرموقة. هذا أفضل بكثير من ذاك. يا له من جاحد. أفضل بكثير. حسناً، بما أنك الابن الأكبر لعائلة كي، أظن أن هذه ال5 ملايين لا تعني شيئاً لعائلتكم. أحضر الجهاز. الرصيد غير كاف. الرصيد غير كاف. هذا مستحيل. حاول مجدداً. الرصيد غير كاف. لا يزال الرصيد غير كاف. تبناً، أتجرأ على خداعي. هل هذا صحيح؟ كي هويو، ألم تكن الابن الأكبر لعائلة كي في يان؟ كيف لا يمكنك توفير 5 ملايين؟ ظننت أنك شخص ذو شأن. أعتقد أن هذا الابن الأكبر لعائلة كي يمثل الأمر برمته. تمت ترجمة الفيلم وروايته بواسطة صهرنا المستقبلي هذا. ألا يكتفي بالتباهي فقط. لماذا لا نتدخل؟ لا تتسرع، دعنا ننتظر ونرى. هذا ليس صحيحاً. هل يعقل أن يكون؟ تشن جند، رئيس مجموعة CH. بنية. مرحباً، هل جمدت بطاقتي البنكية؟ عشيقة جون تاشيندونغ. بنية، لقد انتهى تدريبك في الخارج. عد سريعاً وساعد عائلة كي في تحالف الزواج. عندما يحين الوقت سأقوم بإلغاء تجميد بطاقتك. مستحيل. في هذه الحياة لن أتزوج سوى من أحب. عزيزي، انظر إلى ذلك الابن الذي أنجبته زوجتك السابقة. إنه لا يتعاطف معك على الإطلاق. لقد اتفقنا بالفعل مع عائلة وون. ما الذي سنفعله الآن؟
لا تقلق، عليه أن يتزوج اليوم سواء أراد ذلك أم لا. ليذهب أحدهم ويحدد موقع هاتفه من أجلي. أنت، تعال معي وأحضره إلى هنا. حاضر. لنذهب. كفى، ليس لدي وقت لأضيعه معكم هنا. الرئيس جيو والسيدة جيو سيصلان قريبا، اقبضوا عليهم بسرعة. اعتذروا للرئيس جيو. سأعيد لكم أموالكم. أرجوكم، أطلقوا سراح والدي. حسنا يا ابنتي، لا تقلقي بشأن هذا المال، لا داعي لأن تعيديه. تقول إننا لسنا بحاجة للدفع، إذا لسنا بحاجة للدفع. هل تظن أنك الرئيس جيو والسيدة جيو؟ ماذا لو قلت إنني كذلك؟ أبي، عن ماذا تتحدث؟ أيها العجوز النتن، أنت جامع قمامة وتدعي أنك رئيس. لا تقل لي إنك تزعم أن هذه العجوز النتنة بجانبك هي ابنة لين، أكبر حكماء دكسيا الأجلاء، السيدة جيو لين ياكين. من التي تنعتها بالعجوز الشمطاء؟ حسنا يا أمي. أبي، السيد والسيدة جيو هما أغنى شخصين في العالم، لا يمكننا تحمل عواقب إغضابهما. من الجيد أنك تدرك ضرورة عدم إغضابهما. على عائلتك بأكملها الركوع فورا وطلب الصفح. ربما عندما يصل السيد والسيدة جيو لاحقا قد يعفوان عن حياتكم. الأمر خطير جدا هنا، نغادر وحسب. لماذا نغادر؟ أريد البقاء هنا، أريد أن أرى كيف سيعاقب السيد والسيدة جيو هذه العائلة عند وصولهما. بالضبط يا أبي، عند وصول السيد والسيدة جيو يمكننا استغلال الفرصة لبناء علاقات، حينها سنصبح أغنياء وناجحين. سيد جو، السيد والسيدة جيو وصل بالفعل إلى الفيلا رقم 1. ماذا؟ لقد وصل. لماذا لم أرهما؟ سيد جو، انظر إلى والد هذه الفتاة، ألا يشبهان تماما السيد والسيدة جيو في الصورة؟ كيف يكون هذا ممكنا؟ هل يعقل أن يكون حقا؟ سيدي، لا تدعهم يخدعونك، أنت تمنحهم قدرا كبيرا من الأهمية. لقد قاموا بتعديل تلك الصورة بوضوح، هدفهم فقط هو جعل الجميع يظنون أنهم اشتروا هذا المنزل. بالضبط. سيدي، هذان البائسان حياتهما لا تساوي ثمن طوبة عند المدخل. كيف يمكن أن يكون هما السيد والسيدة جيو؟ أمي وأبي، أعلم أنكما تريدان حفظ ماء وجهي لأتزوج، لكن سواء اشترينا هذا المنزل أم لا، فهذا لا يهم حقا. طالما أن عائلتنا معنا وبخير فهذا يكفي. ابنتي، يا ابنتي العزيزة، لا بأس، لا تقلقي. أمر مزعج، كيف تجرؤون على اقتحام سكن السيد جيو وتدمير صور السيد والسيدة جيو؟ الموت هو أهون عقاب لكم. اذهب وأحضر لي تلك الصور. أمثالكم، صور البؤساء الحقيرين لا تستحق التعليق على جدران الفيلا رقم 1. أيها الصغير، أنت تبحث عن حتفك. ماذا؟ هل أنا مخطئ؟ أمثالكم، حتى لو ارتديتم أرقى الملابس لا تستحقون معاملتكم كبشر، تستحقون أن أدهسكم بقدمي للأبد. تمت ترجمة الفيلم ودبلجته بواسطة ميديا. مثل الكلاب. تبنا، أتجرأ على ضربي. أمي وأبي، رغم أنهما ليس بثراء السيد والسيدة جيو، إلا أنهما والداي اللذان أنجباني، أمنعك من إهانتهما. ابنتي. أمي، إنها ابنتك عديمة الفائدة، ابنتك الفاشلة. ستعمل ابنتك بجد بالتأكيد لكسب المال في المستقبل، ولن تدع الآخرين يضيقونك بعد الآن. يا ابنتي، ثقي بذلك، أكثر شيء لن تحتاجي للقيام به في المستقبل هو كسب المال. أيتها الصغيرة، أنوي إذلالهم أمامك مباشرة. ما الذي يمكنك فعله لي؟ سأدمرهم أمامك مباشرة. وما الذي يمكنك فعله لي؟ أنت. ما كل هذا الضجيج؟ يا لي، أنزل. سيد لي، لماذا أنت هنا؟ سمعت أن الرئيس جيو والسيدة جيو سيشرفان فيلا غريس رقم 1 بحضورهما، لذا جئت خصيصا للترحيب بهما. من فعل هذا الآن؟ أنا من فعل ذلك.
جو تشينغ شيانغ، يا لجرأتك، كيف تجرؤ على تمزيق صور الرئيس جيو والسيدة جيو؟ سيدة لي، هل نظرت جيدا؟ هل هذه حقا صور الرئيس جيو والسيدة جيو؟ لقد حظيت بشرف مقابلة الرئيس جيو والسيدة جيو مرة واحدة. صور هاتين الشخصيتين المهمتين، كيف يمكنني أن أخطئ فيهما؟ لا يا سيدي، انظر، هذه الصورة معدلة بوضوح. يا مدير، الشخصان في هذه الصورة، هل هما والد هذا الوغد عديم الفائدة؟ الرئيس جيو، السيدة جيو. سيدة لي، لا بد أنك مخطئ. هذان العجوزان، أحدهما جامع خردة والآخر عامل نظافة في الشوارع. ماذا؟ في هذا العالم هناك بالفعل أشخاص يتشابهون إلى هذا الحد. هل يمكن أن يكون شقيقي الرئيس جيو والسيدة جيو؟ جيانغ شيان، ما الذي يحدث هنا؟ مدير لي، هذا هو الوغد عديم الفائدة. تسلل إلى مسكن الرئيس جيو الخاص بل وقام بتحطيم خزف الرئيس جيو الأزرق والأبيض، وأحضر والديه إلى هنا لإثارة المشاكل. أنا أقوم حاليا بتلقينهما درسا. هل لي أن أسألك، هل تعرف الرئيس جيو والسيدة جيو من مجموعة جنهوا؟ بالطبع أنا. مدير لي، والداي مجرد مزارعين عاديين، إنهما لا يعرفان أي رئيس جيو أو سيدة جيو. يا ابنتي، في الواقع والدك هو. أبي، أنا أعرف كل شيء. لقد علمتني دائما منذ صغري أن أكون مستقيمة وصادقة وألا أكذب أبدا. حتى الآن ما زلت أكره الأشخاص الذين يكذبون. جي العجوز، ماذا يجب أن نفعل؟ إذا اكتشفت ابنتنا أننا أخفينا هويتنا لاختبارها، فقد تقطع علاقتها بنا. ماذا يجب أن نفعل؟ بما أن الأمور وصلت إلى هذا الحد، فلنستمر في الكذبة الآن. أنتما الاثنان ألا تعرفان حقا الرئيس جيو والسيدة جيو؟ نحن لا نعرفهما. انظر، نحن مجرد موظفين عاديين. كيف يمكننا معرفة الرئيس جيو أو شخصية مرموقة مثل السيدة جيو؟ بما أنكم لا تعرفونهم، إذن فالأمر سهل التعامل معه. جو تشينغ شيانغ، نعم، اتصل بالشرطة بتهمة التعدي على ممتلكات الغير وتدمير ممتلكات خاصة، ليتم القبض عليهم جميعا على الفور. اعتقلوهم. انتظر، من قال إننا نتعدى على الممتلكات؟ إذا لم تكونوا تتعدون على الممتلكات، هل تخبروننا أنكم اشتريتم هذا المنزل؟ انتظر، يجب أن تنظر إلى هذا أولاً قبل قول أي شيء آخر. ما هذا؟ وهو مغلف في كيس بلاستيكي. هذا الشيء هنا مجرد شيء بسيط. أو هو، أتساءل ما نوع القمامة الموجودة داخل هذا الكيس البلاستيكي؟ ما هذا؟ هذا هو مفتاح فيلا يولونغ مانور رقم 1. لا يوجد سوى مفتاح واحد في العالم. ماذا؟ أيها العاطل عن العمل، كيف يمكن أن يكون معك مفتاح الفيلا رقم 1؟ وبرعاية ميديا. شهادة حق استخدام الأرض. وها هي وثيقة ملكية فيلا يولونغ مانور رقم 1. مدير لي، لم تكن مخطئا في رؤيتك، أليس كذلك؟ هل هذه حقا وثيقة ملكية الفيلا رقم 1؟ الختم الرسمي ليولونغ مانور، لا أحد في العالم يجرؤ على تزييفه. كيف يمكنني أن أكون مخطئا؟ أبي، كيف حصلت على وثيقة ملكية الفيلا والمفتاح؟ هل يحتاج ذلك حتى إلى سؤال؟ لقد سرقهما بالتأكيد. جيو وانغن، أنت ووالدك العاطل عن العمل هذا تتمتعون بجرأة كبيرة. ليس فقط التعدي على مقر إقامة الرئيس جيو الخاص، بل تجرؤون أيضا على سرقة شهادة حق استخدام الأرض ومفاتيح الفيلا رقم 1. هذا صحيح، مدير لي. اتصل بالشرطة بسرعة واعتقله هو وعائلته بأكملها. لم أسرق هذا، شخص آخر أعطاني إياه. تقول إن شخصا آخر أعطاك هذا. أيها الجامع للقمامة القذر، كل الأشخاص الذين أعرفهم هم عمال يعملون بجد في الطبقة الدنيا. من سيعطيك هدية ثمينة كهذه؟ أنت لا تصدقني، أليس كذلك؟ حسنا، إذن سأتصل فورا وأطلب من شخص ما المجيء والتأكد من ذلك. جون لوجيك. مرحبا، الرئيس التنفيذي شيو زانغ، تعال إلى الفيلا رقم 1 فورا، أسرع. حسنا، قال شيو زانغ إنه قادم فورا، ومن المفترض أن يكون هذا شيو زانغ شو شيانغ. لابد أنه أحد رفاقه في جمع القمامة. أبي، قلت إن هذه المفاتيح ووثيقة الملكية أعطاها لك شيو تشانغ، كيف حصل عليها؟ لم يسرقها، أليس كذلك؟ شيو زانغ يتمتع بمكانة عالية جدا في هايكانغ. شخص بمكانة مرموقة في هايكانغ سيعرفك.
اسمع أيها العجوز، توقف عن التظاهر هنا، اعرف متى تنسحب. شخص يحمل لقب جون وله مكانة في هيانغ. أنا أعرف واحدة أيضا، سأتصل بها الآن. جون شين. مرحبا أخي كي، قررت الاتصال بي أخيراً. هل اشتقت إلي؟ مرحبا شين كينغ، هذا ليس وقتنا للمزاح. أنا هنا في الفيلا رقم 1 وقد وقعت في بعض المتاعب. تعالي بسرعة. أنت السيد الشاب الموقر من عائلة كي الذي يبدأ رصيده البنكي بعشرات الملايين. هل هناك شيء لا يمكنك التعامل معه؟ إنها قصة طويلة. باختصار، إذا لم تأتي قريباً قد تعتقلني الشرطة. ماذا؟ هل تجرأ أحدهم فعلاً على مضايقته؟ أخي كي، انتظرني، سأكون هناك فوراً. لا تقلق شين كينغ، ستصل قريباً. أيها الشاب، أنت أيضا تعرف شخصا يحمل لقب زم وهايكينغ. لديك بعض المعارف أيضا. ما رأيك بهذا؟ لنقارن لاحقا لنرى من لديه معارف أقوى. يكفي منكما أنتما الاثنان جميعكم. واحد يتصل تلو الآخر. أعتقد أنكم تضيعون الوقت فقط. تظنون أننا من السهل خداعنا، أليس كذلك؟ بالضبط. سيدة لي، لا تستمع إلى هرائهم. اعتقلهم جميعا بسرعة. صحيح. اعتقلوهم. كفى. بما أنهم يدعون أنهم يتصلون بشخص ما ليأتي ويثبت ذلك، سأمنحهم 10 دقائق. بعد 10 دقائق إذا لم يظهر أحد، خذوهم جميعا. هذا سيء. انظر بسرعة. الأخبار تقول إن خزف، يعني الأزرق والأبيض الذي كسرناه لا يمكن تعويضه. إذن هذه القطعة لا تقدر بثمن. قيمتها كبيرة جدا. ماذا؟ هذا سيد لي، إذا علم الرئيس جو والسيدة جو أننا حطمنا خزفهما الأزرق والأبيض، ألن نكون جميعا في خطر؟ أنت جو شان، أنت قطعة من القمامة. أنت من سمحت لهم بالدخول، وأنت كل هذا خطأك. الأمن، اقبضوا عليهم من أجلي، اضربوهم بلا رحمة. شين كينغ، أخي كي، هل اشتقت إلي؟ كن جادنا. لم تظهر سوى فتاة صغيرة بجانب قوامها الرشيق وكونها. إنها ليست مميزة بشيء، أليس كذلك؟ أغلق فمك. هل تعرف حتى من هي؟ هذه هي ابنة زانغ لين، رئيسة مجلس إدارة يولونغ وان زانغ كينغ. آنسة زانغ، لم أتعرف على شخصية مهمة مثلك. أرجوك لا تأخذيها على محمل شخصي. إذن أنتم من تسببتم في مضايقة سيدنا الشاب كي. لا، بشكل أساسي هذا الشخص هو من حطم مزهرية السيدة جو الأثرية التي لا تقدر بثمن. لذلك إنها مجرد مزهرية، أليس كذلك يا رفاق؟ هل تظنون أن هذه الخزفية الزرقاء والبيضاء فريدة من نوعها؟ لكن هناك 2 منها، واحدة في حوزة المدير التنفيذي جو من مجموعة جنوا، والأخرى اشتراها والدي منذ سنوات عديدة. الآن إذا أعطيت هذه للمدير التنفيذي جي كتعويض، ألن ينهي هذا الأمر؟ شين كينغ، لقد أخذت مزهرية والدك. هل يعلم والدك بذلك؟ لقد أخذتها سرًا. في الأصل اتصلت به لأطلب منه أن يأتي معي لمساعدتك، لكنه قال إن لديه أمورا تخص شخصا مهما يجب أن يهتم بها. اعتبر هذا الثمن الذي يدفعه لعدم مساعدتي. لقد تم التعويض عن المزهرية بالفعل. يمكننا المغادرة الآن. انتظر. مصدر شهادة استخدام الأرض ومفتاح الفيلا رقم 1 في يولونج مانور لم يتم توضيحهما بعد، لذلك لا يمكنهم المغادرة. هذا صحيح. المدير التنفيذي لي، أقترح عليك العثور على شخص لتفتيش هذا المنزل بدقة لمعرفة ما إذا كان هناك شيء مفقود. ففي النهاية والد هذا الشخص سرقا مفتاح الفيلا رقم 1. ربما فعلا ذلك فقط لسرقة شيء ما الذي تلمح إليه؟ عائلتنا تتصرف باستقامة ونزاهة. نحن نترفع عن الانخراط في السرقات الصغيرة. أنت في عجلة من أمرك للمغادرة. هل تشعر بالذنب؟ ابنتي، لا تقلقي. إذا أرادوا التفتيش فليدعيهم يفتشوا. ابنتي،
إذا كان ضمير والديك مرتاحا فلا داعي للخوف من أي طرق على الباب. يا إلهي، ما الأمر؟ لماذا كل هذا الضجيج؟ المدير التنفيذي لي، اللؤلؤة الكريستالية المضيئة مفقودة. تقصد تلك التي قدمها إلدريلين للسيدة جو، الوحيدة من نوعها في العالم. اللؤلؤة الكريستالية المضيئة. أنا بالتأكيد لم ألمس اللؤلؤة الكريستالية المضيئة التي قدمها والدك. هل لمستها أنت؟ لما ألمسها؟ ذلك العجوز. سلم اللؤلؤة الكريستالية المضيئة فورا. لم أخذ اللؤلؤة الكريستالية المضيئة. ما الذي تطلب مني تسليمه؟ إذا لم تسرقها فمن غيرك يمكن أن يكون. لقد سرقت مفتاح الفيلا رقم 1. ألم يكن ذلك فقط لكي تتمكن من سرقة الأشياء؟ توقف عن اتهام الناس زورا. لؤلؤة كريستالية مضيئة واحدة. أنا حتى لا أهتم لأمرها. تعالوا جميعا وانظروا. استمعوا إلى هذا التباهي. عامل نظافة لا يهتم حتى بلؤلؤة كريستالية مضيئة تبلغ قيمتها 3 ملايين. إذا قال والداي إنهما لم يأخذاها فهما لم يأخذاها. من غيرك يمكن أن يكون الفاعل. أمي. كيف انتهى بها المطاف معك؟ مع هذا، لن نقلق بشأن الطعام والشراب لبقية حياتنا. أيها المدير لي، لقد سرقوا لؤلؤة الكريستال المضيئة. لقد رأيت ذلك. أنتم تفترون علينا. من يفترى على من؟ لقد رأيت ذلك بوضوح. هذه لؤلؤة الكريستال المضيئة. لقد استغلوا انشغالنا للتو. هذان العجوزان وضعاها في جيبهما. عجوزان؟ من غيركما يمكن أن يكون. قلت إننا لم نأخذها. لن تسلماها إذن. حسناً، بوانغ تشانغ. جردوهما من ملابسهما وفتشوهما. حاضر. من أعطاك هذا الحق؟ The film was translated and narrated by M Media. أعتقد أن جو نيكسون ووالديها قد خدعك. برأيي يجب تفتيشهما. إذا كان بريئين حقا فسيثبت ذلك براءتهما. اذهبوا. لا تلمس والدي. إن كانت لديك مشكلة فواجهني أنا. هل أنت متأكد من رغبتك في فعل هذا؟ لا تقل إنني لم أحذرك. أنت تطلب الموت بهذا. أود رؤيتكما عاريين وملقيين في الشارع. من سيوقفني حينها؟ جردوهما. توقفوا. أيها المدير تسانغ، من الذي وضع صور السيد والسيدة جو على الأرض؟ أبي، لماذا أنت هنا؟ كينغ، لماذا أنت هنا أيضا؟ جئت لمساعدة الأخ هايو. ألم تقل أن لديك أمرا مهما لمدير كبير لتهتم به؟ لماذا هرعت إلى هنا؟ الشخصان المهمان هما المدير جاون والسيدة جو. إنهما حاليا في الفيلا رقم 1. بمجرد تلقي الرسالة هرعت على الفور. لم أتوقع حدوث حادث في الطريق. لقد وصلت متأخرا قليلا. أيها المدير تسانغ، نحن هنا منذ وقت طويل ولم نرى المدير جو ولا السيدة جو. هذا صحيح أيها المدير تسانغ. هذه الفتاة الصغيرة هي من أحضرت والديها لإثارة المتاعب. كنت والمدير العام لي نلقنهما درسا فقط. أيها الأوغاد. جاوا. جو تسانغ، لولا وصولك في الوقت المناسب لكنت عار الآن بسببهما. أبي، هل شياو تشانجي الذي ذكرته هو المدير تشانغ من هولونغ مانا؟ نعم، هو نفسه. شياو تشانغ أخبره بشأن صكوك الملكية والمفاتيح هذه. ألم تسلمني إياها أنت؟ نعم. أيها العجوز. تمت ترجمة الفيلم ودبلجته. أهكذا تخاطبه؟ أصمت. المفاتيح وصك الملكية سلمتهما شخصيا للسيد جو. السيد جو. أمي، كيف يبدو المدير تسانغ؟ إنه يعرف والدي جو وانغسون. لا أعرف أيضا. أبي، هل تعرف والدي جو وانغسون؟ بالطبع، أنا أعرفهما. كينج، هل عاملت السيد والسيدة جو بقلة احترام؟ بالطبع لا، ومع ذلك فقدت لؤلؤة كريستالية مضيئة. كنت أساعد المدير العام لي في الإشراف على تفتيش الأجسام لإثبات براءتهم. أي هراء هذا؟ السيد جيو والسيدة جيو، كيف يمكن أن يكون لصين؟ المدير زنغ، كل من دخل الفيلا رقم 1 موجود هنا في الموقع. هذه الشخص هنا مع والديها هما الأكثر إثارة للريبة. هذا صحيح أيها المدير زنغ. هذه الشخص والداها أحدهما عامل مهاجر والآخر عامل نظافة. لابد أنهما هما من سرق اللؤلؤة المضيئة. اخرسوا جميعا. أي شخص يمكن أن يكون لصا؟ لكن السيد جيو والسيدة جيو لا يمكن أن يكون كذلك أبدا. أبي، لماذا؟ لأن هويتهما الحقيقية هي. دعونا نتحدث.
The film was نحن خادمان translated للسيد and جيو narrated والسيدة by جيو. Media. أمي، عن ماذا تتحدثين؟ ابنتي، في الواقع، بعد أن ننتهي من عملنا، لدينا وظيفة أخرى بدوام جزئي. إنها هنا في الفيلا رقم 1. نقوم بعملنا. صحيح. صحيح. المدير جيو والسيدة جيو شخصان طيبان للغاية. لقد رأيا أن حالنا يرثى له، لذا قام بتوظيفنا. أنا أنظف المنزل، ووالدك يجمع القمامة. أمي، لماذا لم تخبرني من قبل؟ ألم أكن خائفة من أن تقلقي؟ بالإضافة إلى ذلك، لا يمكننا تحمل البقاء عاطلين. بالضبط. هذا المفتاح أعطاني إياه المدير جيو، الذي جعله المدير زنغ يمرره لي لتسهيل مجيئي للقيام ببعض التنظيف. وثيقة الملكية هذه تعرضت للرطوبة، أخرجتها لتنظيفها بينما كنت أقوم بذلك. يبدو أن هذه العائلة بأكملها تلعب دورا تمثيليا مرة أخرى. أعتقد أنه يجب علي فقط مسايرتهم. ظننت أنهما يتمتعان بمكانة نبيلة، فإذا بهما يخدمان الآخرين فقط. كلاهما. هذا يفسر كل شيء. الآن لابد أن هذه اللؤلؤة المضيئة أخذها هذان العجوزان أثناء التنظيف. أنت متحمس جدا لإلقاء اللوم على والدي. هل تشعر بالذنب؟ أعتقد أن هذه اللؤلؤة المضيئة سرقتها أنت. لا تفتري على الآخرين. الرئيس زنغ، ابحث بسرعة عن شخص لتفتيشها. فتشويها. لماذا لا تقومون بتفتيشهم بسرعة؟ تمت ترجمة الفيلم ودبلجته بواسطة ميديا. قلت فتشوهم. العم جيو والعمة لين عملا في الفيلا رقم 1 لسنوات عديدة. أنا أعرف شخصيتهما جيدا. لا يمكنهما أبدا سرقة أي شيء. على العكس من ذلك، أنت من يثير أكبر قدر من الشكوك. فتشوهم. فتشوا. انتظر. هل أنت مخطئ؟ حسناً، المدير التنفيذي زنغ، اللؤلؤة المضيئة موجودة بالفعل معهم. أيها الحيوان، أيها الوغد، لقد خدعتني حتى أنت. لماذا اضطررت للسرقة؟ لماذا سرقت لؤلؤة سيو المضيئة؟ أبي، لقد كنت مشوشاً للحظة فقط. لم يفعل ذلك عن قصد. لماذا توبخه؟ رئيس مجلس الإدارة زنغ، إنه لا يزال طفلاً. أرجوك سامحه هذه المرة. إنه رجل بالغ، وتقولين إنه لا يزال طفلاً. حقاً، إذا لم يتربى الابن، فاللوم يقع على الأب. حراس، خذاهما كلاهما إلى مركز الشرطة. الرئيس زنغ، عمي وعمتي، أرجوكما ساعداني، ففي النهاية أنا أيضاً صهركما المستقبلي. قف. اذهب. عمي جيو ولين، أعتذر لإزعاجكما. ليو، عد إلى المكتب معي. The film was translated كينغ، and narrated هل by ستأتينا مع Media. أبي؟ أريد الذهاب مع الأخ. هو. حسناً. كيو، شكراً لمرافقتي لرؤية جدي اليوم. لا شكر على واجب. علينا أن نلتقي عاجلاً أم أجلاً على أي حال، حتى أنني أحضرت هدية لجدك. كيو، أنت مهتم جداً. هل يتجاهلني كلاكما؟ قالت أمي، جدي موجود في الجوار. لماذا لا أرى أحداً؟ علامة اقتباس مزدوجة. حفيدتي. جدي. جيد، حفيدتي. لقد أصبحت أكثر جمالاً. هذا هو حفيد الزوج، أليس كذلك؟ جدي، ماذا تقول؟ لم يتم تأكيد أي شيء بعد. لقد تعلمت أن تكوني مشاكسة. لا تزالين تتظاهرين أمام الجد. لقد أحضرت هذا الشاب لرؤية الجد. أعتقد أن موعد الزفاف ليس بعيدا. جدي، هذه هي الهدية التي أحضرتها لك. جيد. هذا الحفيد، أنا أوافق عليه. جدي، ماذا تفعل؟ لقد كبرت في السن الآن. لم تعد لدي قدرة كبيرة. أعتمد على جمع الخردة لأعيل نفسي. لماذا تقف هناك دون حراك؟ اركب السيارة. سنذهب إلى منزل جدي لتناول الطعام. ماذا؟ نحن نسجل في هذا. جدي، كم بقي من المسافة؟ إننا نقترب جدا. سنصل قريبا. جدي، تلك السيارة خلفنا. لماذا تتبعنا؟ هؤلاء الحمقى كيف تمكنوا من اللحاق بنا؟ جدي، عما تتحدث؟
لم أقل شيئا. أوقف السيارة. أنت تعرفهم. جميع الوحدات. أستعد. مفهوم. نعم، أنا أعرفهم. أنا أعرفهم جيدا. تأكدوا من سلامة الشيخ الجليل. في الواقع، هم مجرد جامعي خردة. لماذا يتبعنا جامع الخردة؟ The film was يريدون translated فقط and إجباري على narrated بيع by الخردة M لهم، Media. أليس كذلك؟ يشترون الكرتون ب5 فقط للكيلو، لا يبيعهم لهم إلا الأحمق. هل هذا بيع وشراء قسري؟ جدي، يجب أن أواجههم اليوم وآخذ حقك. هل هذا ضروري حقا؟ جدي، لا تخف. أنا هنا اليوم. يجب أن أنال حقك منهم. جميع الوحدات. أستعد. بعد أن نصل، تحدثوا مع الناس بلطف. حسنا. أفهم ذلك يا جدي. لقد أصدر الشيخ الجليل أوامره. بسرعة، اخفضوا أسلحتكم. قال جدي إن 5 للكيلو قليل جدا. السعر الأدنى هو يوان للكيلو. جدي، هذه هي حفيدة الشيخ الجليل. ألا تسمعني وأنا أتحدث؟ يوان للكيلو. إذا كنتم جادين، فكل الكرتون والزجاجات في السيارة لكم. سيدي القائد، ماذا نفعل الآن؟ تلك حفيدة الشيخ الجليل بنفسها. بالطبع، كل ما تريده سننفذه. وبصوت الراوي. أسرعوا وجهزوا المال. ألا تسمعون ما أقوله؟ إذا كنتم لا تريدونها، فسأرحل. لا مشكلة، لا مشكلة، نحن نريدها. نريد كل شيء. يوان للكيلو. لكن يوان إذن سنأخذ كل شيء. حسناً، اتبعوني. ها هي. حسناً، إليكم المال. كم يبلغ هذا المبلغ؟ صندوق كبير كهذا. وثقيل جداً. نحن نأخذ الأغراض الآن. سعدنا بالتعامل معكم. لماذا أنت في عجلة من أمرك يا جدي؟ كيف كان ذلك؟ ألم أكن مذهلة؟ مذهلة حقا. حفيدتي هي الأكثر إدهاشا. مجرد $10، هذا كل شيء. كل هذا الحماس. مدهش. هل قلت شيئا خاطئا؟ مجرد $10 في صندوق كبير كهذا، وهو ثقيل جدا. ربما يكون مليئا بالصخور بالداخل. لا يمكن أن تكون صخورا حقا، أليس كذلك؟ يا إلهي، الكثير من المال. إنها ليست أوراقنا النقدية مزيفة، أليس كذلك؟ وانسون، هذه أوراق نقدية حقيقية. حقا. يجب أن يكون هذا مليوناً على الأقل. جدي، ماذا يحدث هنا؟ أنا أيضا لا أعلم. لابد أن هناك مشكلة. سأذهب لأبحث عنهم. لا أعرف ما حدث. جدي، أنت تعرف The ما film was حدث. هذا translated صحيح. and narrated by M Media. تذكرت فجأة كومة الخردة التي لدي. لقد التقطت مبخرة برونزية. ربما كانت تساوي بعض المال. هذا المليون لا بد أنه ثمن تلك المبخرة البرونزية. 1,000,000. لقد أصبحنا أثرياء. أنت متحمس جدا. أكثر من 1,000,000. يا طفلتي المسكينة. كيف عشت كل هذه السنوات؟ جدي، ما بك؟ لا شيء. ما أعنيه هو أنه الآن بعد أن حصلنا على هذا المليون، لن نضطر لأكل النخالة والخضروات البرية بعد الآن. جدي، لماذا سنظل نأكل النخالة والخضروات البرية؟ سآخذك إلى مكان لطيف. حسناً. شياوين، لماذا أحضرتني إلى هنا؟ جدي، أنت تقود دراجة ثلاثية العجلات كل يوم. جمع الخردة أمر متعب جدا. سأشتري لك واحدة كهربائية. حفيدتي بارة حقا. لنذهب يا جدي. لنذهب. آنسة وانغ، يا له من ذوق رفيع. هذه السيارة هي أحدث طراز لهذا العام. إنها تتناسب تماما مع وقارك.
ما الذي تفعله؟ أيها المدير، لا توجد قمامة هنا لتقوم بجمعها. مرحبا، نحن هنا لشراء دراجة ثلاثية كهربائية. المكان الذي يبيع الدراجات الكهربائية عبر الشارع. هذه وكالة سيارات فاخرة. هل تعرف كم تكلف أي سيارة هنا؟ أنا آسف يا سيدي، لقد أتينا إلى المكان الخطأ. لنذهب. واو، أخي هايو، يا لها من صدفة. ولين، لماذا أنت هنا؟ أخي أخذ سيارتي البنتلي كونتيننتال. أحتاج لشراء سيارة جديدة. هل هناك مشكلة؟ ما الذي تقفون من أجله يا هؤلاء؟ أسرعوا وانصرفوا. لدينا أرجل تمكننا من المشي. يمكننا الذهاب بأنفسنا. وانسون، لنذهب. انتظر يا أخي، لماذا تقول إنها جو وينسون؟ لقد رفضت الزواج مني من أجلها، حتى أنك تخليت عن تذكرة الاجتماع الكبير. تذكرة الاجتماع الكبير، أمي أعطتها بالفعل لوالديها. لا نحتاج منك أن تعطيها. أمك مجرد عاملة نظافة في الشوارع. لقد حالفها الحظ جدا بالعثور على هذه التذكرة. إنها تعتقد أنها مهمة جدا. عائلة وونغ خاصتنا هي العائلة الشرعية حقا ذات الصلات بوزارة الحرب في المنطقة الجنوبية، حتى أن والدي مات يوما مع الشيخ الجليل لينين. هكذا حصلنا على هذه التذكرة لحضور الجمعية الكبرى. هل يمكن لعنصريك الثمين أن يقارن بها؟ والدك من هو؟ لماذا لا أعرفه؟ أيها العجوز، كنت أتحدث عن والدي والشيخ الجليل لين. ما علاقة ذلك بك؟ يا لها من مصادفة، أنا أعرف الشيخ الجليل لين أيضا. أنت تعرفه؟ هذا صحيح. جامع القمامة، كيف يمكنك معرفة ذلك؟ الشيخ الجليل لين. انتبه لكلامك. ماذا؟ هل تريد القتال؟ تمتلك عائلة وونغ أصولاً تتجاوز 100 مليار. لدي سلطة ونفوذ هائلان في هيان. إذا تجرأت على لمسي، سأضمن موتك اليوم دون أن تعرف حتى كيف مت. اغرب عن وجهي فوراً. آنسة وونغ، هل أنت بخير؟ أيها الوغد العجوز، كيف تجرؤ على ضربي؟ جدي، كنت أحاول تخويفك فقط. لماذا ضربتها حقا؟ حفيدتي كانت تتعرض للتنمر، لذا يجب علي كجدك أن أتدخل وأساعد. جو وينكسون، هل يمكنك السيطرة على جدك من فضلك؟ عائلة هونغ في هيانغ هي عائلة ذات نفوذ من الدرجة الأولى. حتى عائلة زين الخاصة بنا تضطر للتصرف وفق أهوائهم. لقد ضرب الآنسة وونغ. ألا سيؤدي هذا لقتلنا جميعا؟ أيتها الصغيرة، ليس لديك أي أخلاق على الإطلاق. انظري، والداك لم يعلمك القواعد. اليوم أنا، هذا العجوز، سأعلمك بدلا من والديك. هل لديك مشكلة في ذلك؟ حسنا، أنتم جميعا أموات اليوم. الحراس. انتظر، وون لين. فيما يخص حادثة اليوم، أنا أعتذر لك. نيابة عن وانغ والجد، يرجى السماح لهم بالرحيل. نعم، آنسة وونغ، لماذا تضطرين للنزول إلى مستوى هذا العجوز؟ إذا انتشر الخبر، فقد يضر بسمعة عائلة وونغ. صحيح. حسنا، لن أؤاخذكم على ذلك. أسرعوا واطردوهم. حراس، اسحبوهم للخارج. ما الأمر؟ جئت إلى هنا لشراء سيارة. أيها العجوز، أنت تحمل بطاقة مصرفية ممزقة. ما الذي تتظاهر به هنا؟ هذه كلها سيارات فاخرة تقدر بالملايين. أسرعوا واغرب من هنا. جدي، لننتهي من هذا ونرحل. إذا كنت ستشتري سيارة، فأنت بحاجة لبطاقة بنكية حقيقية. تبنا، لقد خرجت بسرعة كبيرة. نسيت إحضار بطاقة السوداء الذهبية الفاخرة. لقد نسيت إحضار البطاقة. سأجعل شخصا ما يرسل المال بعد قليل. هل يمكنني إلقاء نظرة على السيارات أولا؟ أنت، يا جامع الخردة، ما زلت تملك الجرأة للنظر إلى السيارات. أسرعوا واغرب عن وجهي. المدير جاون. بما أنه يقول إنه هنا لشراء سيارة، لماذا لا تدعه يدخل ويلقي نظرة؟ أود أن أرى أي سيارة يمكنك تحمل تكلفتها. هل تود الرهان؟ أي نوع من الرهان؟ ادخلا أنتما الاثنان إلى الداخل وألقيا نظرة. إذا لم تتمكنا من تحمل تكلفة سيارة واحدة، فأنت وهذا الجد ستضطران للزحف للخروج. حسناً، اتفقنا. جدي،
ألم تسمع ما قاله؟ السيارات هنا تكلف على الأقل مليوناً. كيف يمكننا تحمل تكلفتها؟ لا تقلقي، سيحضر أحدهم المال بعد قليل، لكن لدي شرط. السيارة التي سأشتريها لاحقاً يجب أن تكون أغلى من السيارة التي ستشتريها أنت. عندها يجب أن تركع وتهتف 3 مرات. تتمنى لحفيدتي وزوجها حياة زوجية سعيدة لا 100 عام. هل سمعت ذلك؟ هذا العجوز يريد منافستي على من يشتري السيارة الأغلى. حسناً، سأنافسك. جدي، أمي لم تخبرني أبداً أنك تعاني من الأوهام. هذا هراء. عقلي صاف تماماً. أسرعي وساعدي جدك في معرفة أي سيارة أنسب لجمع الزجاجات. هيا بنا، هيا بنا. أخي هايو، هذا جو ونجين وعائلته، أفرادها متبجحون حقاً الواحد تلو الآخر. بالتأكيد، قبل قليل كانت وون لين تتنمر عملياً على وانغسون. وقف الجد بجانبها ليحفظ كرامتها. هذا أمر طبيعي. نعم، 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 لكن إذا خسر لاحقاً فسيتعين عليهما الزحف للخارج. أنا أثق بجدي، لقد قال إنه يستطيع تحمل التكلفة، إذن لا بد أن لديه وسيلة لشرائها. المدير جاون، هذه السيارة جميلة. آنسة وانغ، ذوقك رفيع حقا. هذا طراز سيارتنا الرياضية الجديد. في الوقت الحالي سعرها 6 ملايين يوان فقط. ماذا؟ 6 ملايين يوان؟ هل 6 ملايين يوان مبلغ كبير؟ سأشتريها. أيها الفقير البائس، أين السيارة التي اخترتها؟ هذه السيارة الصغيرة بهذا الحجم فقط، لا يمكنها حمل الكثير من الزجاجات. أعتقد أنها تناسبك تماما. أنت. تلك السيارة جميلة. هيا بنا. هذه سيارة جميلة. أليست هذه التي وردت في الأخبار؟ تبلغ قيمتها 10 ملايين. الوحيدة في العالم. الإمبريال سوفرين. ماذا؟ السيارة تكلف 10 ملايين. أيها الفقير البائس، بالنظر إليك أراهن أنك لم تسمع عنها حتى. لقد أمر رئيس الدولة شخصياً بتصنيع سيارة السيادة الإمبراطورية احتفاءً بكبير الحكماء لقيادته أكاديمية داكسيا للعلوم وفوزه بجائزة نوبل. إنها السيارة التي صنعت خصيصاً لهذا الغرض. هيكل السيارة من الداخل والخارج مصنوع من أثمن المواد المخصصة لصناعات الطيران والفضاء. دعك من الحديث عن 10 ملايين. الأمر الأهم هو أن أي شخص يرغب في شراء هذه السيارة يجب أن يخضع للتحقق من هويته. بالضبط. يبدو أن هذه السيارة صنعت خصيصاً لي. يا وينكسن، اسمعي ما يقوله جدك. بغض النظر عن 10 ملايين، فهو لن يجتاز حتى فحص الخلفية الأمنية. جدي، أرجوك توقف عن المزاح. أنسى أمر أننا لا نستطيع تحمل تكلفة هذه السيارة. نحن لا نستطيع حتى تحمل تكلفة النظر إليها الآن. كيف يمكن لجدك أن يكذب عليك؟ لا تقلقي، إذا لم يكن جدك مؤهلاً لشراء هذه السيارة، فلا أحد في كل داكسيا مؤهل لشرائها. لقد فاق هذا التباهي كل الحدود. ليخرج أحد هؤلاء من هنا. يا وينكسون، لقد تسببت في تحطم سيارة السيادة الإمبراطورية. هي التي دفعتني. لا تفتري علي، أنا دفعتك. من رأى ذلك؟ أنت. أيها الوغد الفقير، لقد حطمت سيارة السيادة الإمبراطورية. هل تعرف ما هي العواقب؟ أليست مجرد 10 ملايين؟ سأدفع ثمنها. هل الأمر يتعلق فقط ب10 ملايين؟ لقد أشرف رئيس الدولة بنفسه على تصنيعها. صنعت هذه السيارة من أجل كبير الحكماء لين. لو لم يكن كبير الحكماء لين يكره القيادة، لما وصلت هذه السيارة إلى السوق أبدا. أعلن رئيس الدولة عبر المقاطعات ال9 أنه سيبحث لهذه السيارة عن مالك جديد يستحق مكانته. هذا الأمر لا يحتمل أي خطأ الآن بعد أن تحطمت السيارة. إذا اكتشف رئيس الدولة ذلك، فسنكون جميعا هالكين. أليست مجرد خدش صغير؟ لدي حل. أي حل يمكن أن تملكه؟ المواد المستخدمة في هذه السيارة هي الأفضل على مستوى العالم. هل تظن أنه يمكنك فقط إصلاح الطلاء وينتهي الأمر؟ مدير غو، أعتقد أنه يجب علينا اعتقالهم بسرعة. أرسلهم للمثول أمام الحاكم. دعهم يكفرون عن جريمتهم بالموت. أيها الحراس، اعتقلوهم. انتظروا. بما أن الأمور وصلت إلى هذا الحد، وبما أن جدي قال إنه يملك حلا، فلماذا لا نجرب؟ جدي، هل تملك حلا حقا؟ يا بني، هل أكذب عليك؟ أيها العجوز،
سأدعك تحاول اليوم. إذا لم تستطع إصلاحها فأنت ميت لا محالة اليوم. أيها الشاب، أعيرني هذا الشيء للحظة. أيها العجوز، هل جننت؟ يا جو نيكسون، إن كان جدك مريضا يجب أن تحبسه في المنزل، لا تدعه يخرج. لقد حطم سيارة إمبريال سوفرين. هل تحاول قتلنا؟ جدي، ماذا تفعل؟ على أي حال، هذه السيارة لقد اشتريتها بالفعل، ومن قبيل الصدفة هذا اللون أنا أيضا لا يعجبني. لنغير طلاءها. أيها العجوز الخرف، أظن أنك فقدت عقلك. دعنا نترك جانبا ما إذا كنت مؤهلا لشراء هذه السيارة أصلا. فقط بخصوص هذه 10 ملايين، هل يمكنك تحمل تكلفة التعويض؟ أليست مجرد 10 ملايين؟ سأتصل الآن وأجعل أحدهم يرسل المال. أهلا يا أبي. أسرع وأرسل لي 10 ملايين. مجرد 10 ملايين. هل أحتاج حقا لأن تتصل بي شخصيا؟ سأجعل أحدهم يرسلها مباشرة. أبي، ألم تكن ستذهب لرؤيتي وانسوني اليوم؟ لماذا تحتاج 10 ملايين؟ أنا أصطحب إشيان لشراء سيارة من المعرض. أبي، ألم أخبرك أن تتظاهر بأنك عجوز يجمع الخردة؟ أنت لقد أخذت وانسون لشراء سيارة ب10 ملايين. ألم تنكشف هوياتنا جميعا إذن؟ لا وقت لدي للتعامل مع هذا الآن. هناك فتاة صغيرة لا تعرف حجمها ولا قدرها تتحدى قراري اليوم. يجب أن أشتري هذه السيارة حتما. لن تعطيني المال، أليس كذلك؟ حسنا، سأجد شخصا آخر. أهلا يا أبي. أهلا يا جوي العجوز. الأمر سيء. أخذ والدنا وانغن لمعرض السيارات وانكشفت كل هوياتها. ماذا؟ هذه الفتاة البائسة لا تريد حتى إنفاق 10 ملايين على ابنتها. هل هكذا تتصرف الأم؟ أيها العجوز الخرف، قلت للتو أنك تتصل ليحول أحدهم لك 10 ملايين. هل كنت تتصل بمستشفى الأمراض العقلية أم بائع أموال الموتى؟ نائب القائد لي، إن تكليف عائلتنا بتنظيم هذا الحفل هو شرف عظيم لنا. لا تخني ثقتي بك. إذا تم تنفيذ هذا الأمر جيدا فسترتفع مكانة عائلة بسرعة، وإن فشلت فلن يكون لعائلتك أي سبب للبقاء. نعم نعم نعم. جدي، دعنا نتوقف عن التباهي الآن. إذا حدث أي شيء ستتحمله عائلتنا معنا. لا تعاني فقط من أجل الحفاظ على كبريائك. لا تقلق، في أقل من 10 دقائق سيقوم أحدهم بتسليم المال. تمت ترجمة الفيلم ودبلجته إعلامياً. أيها الشيخ الجليل، في غضون 10 دقائق أرسل لي 10 ملايين. حاضر. نائب المارشال لي، هل صحيح أن الشيخ الجليل لين قد اتصل؟ هل يمكنك اصطحابي لمقابلته أيضا؟ الشيخ الجليل لين، أنا على دراية بمسارات التنزه، قد أتمكن من المساعدة إذا حدث أي شيء. أراك لاحقا. أيها الشيخ الجليل، لا تتحدث بتهور، تأكد من ألا تسبب أي مشكلة. حسنا حسنا حسنا. أيها العجوز، أود أن أرى من اتصلت به ليحضر لك هذه الملايين 10. إذا انتظر وشاهد بنفسك. أيها العجوز، لقد انتهت الدقائق 10. أين الشخص الذي اتصلت به؟ أحدهم قادم إلى هنا. أبي. وينسون. أبي. أمي، هل أنتما بخير؟ بمجرد تلقي المكالمة هرعت إلى هنا فورا. قال الطبيب أنت تعاني من ألزهايمر حادا. الأمر خطير للغاية بالفعل. لقد طلب منك البقاء في المنزل والراحة جيدا. لماذا خرجت مرة أخرى؟ علامة اقتباس مزدوجة. هل يعاني جدي حقا من الألزهايمر؟ أي ألزهايمر هذا؟ أنتم من تعانون من الألزهايمر. أيها المدير، أنا آسف. والدي مصاب بمرض الألزهايمر. لقد مرت سنوات عديدة على حالته. لن نتمكن من شراء هذه السيارة. نحن نعتذر بصدق. وينسون. أبي، لنعود إلى المنزل. انتظر لحظة. ما الذي تظنه هذا المكان؟ هل تظن أن بإمكانكم المجيء والذهاب كما يحلو لكم؟ اذهبوا إلى حيث شئتم. لقد أتلف السيارة. إذا لم نحصل على 10 ملايين اليوم فلن يغادر أحد. أبي، أمي، لقد قال جدي للتو إن شخصا ما سيحضر 10 ملايين. ابنتي، هل تصدقين جدك حقا؟ إنه شخص يعاني من الألزهايمر. لقد كان يهذي بكلمات لا معنى لها قبل قليل، حتى أنه ادعى أنني أغنى رجل في العالم. أنت أغنى رجل في العالم. انظري، لقد عاد للهذيان مرة أخرى. كنت أعلم ذلك. عجوز يجمع القمامة، ومع ذلك يحلف بأغلظ الأيمان أنه يستطيع توفير 10 ملايين. إذن هو يعاني من الخرف، ولديه في الواقع جد مصاب بالخرف. يا أخو هايو، أعتقد أنه يجب علينا المغادرة فقط. تيشين كينغ.
عمي، خالتي، تصادف أن لدي صديقا يعمل طبيبا. ما رأيكم أن أستدعيه لفحص الجدي؟ ربما يستطيع علاجه. حسنا، شكرا لك، شكرا لك. هذا رائع حقا، شكرا لك، كيو. لماذا نتحدث عن الشكر بيننا؟ كيو، هذه الفتاة لا تساوي شيئا وهي على هذه الحالة، ومع ذلك لا تزال تساعدها. بغض النظر عن مكانة ونسون، وبغض النظر عن حال عائلتها، سأختارها دائما وسأبقى معها لأن الشخص الذي أحبه هو هي. مقارنة بها، أنت أقل منها بكثير. حسنا، أيها الفقراء، لقد حطمتم السيادة الإمبراطورية ولا تملكون حتى ثمنها. مدير غو أحضر أحدا لاعتقالهم فورا وأرسلهم إلى الحاكم ليطلبوا الصفحة. أيها الحراس، اعتقلوهم. تم تسليم 10 ملايين. نائب الجنرال، تم تسليم 10 ملايين. لماذا هو هنا؟ لا تدعه يكشف هويتنا. أبي، لماذا أنت هنا؟ جئت لأشتري سيارة. تلك الفقيرة وجدها أتلف السيادة الإمبراطورية. أنا أنتظر لأرى العرض. ماذا؟ تم تحطيم السيادة الإمبراطورية. من فعل ذلك؟ أنا فعلت ذلك. لي جونغ، لقد تأخرت. هل تدرك خطأك؟ أيها الشيخ الجليل، نائب الجنرال لي، لقد كان حماي مشوشنا للحظة، لم يفعل ذلك عن قصد، أرجوك سامحه. بالضبط، نائب الجنرال لي، نحن نعتذر بشدة. سنعمل بلا كلل لنسدد المبلغ. حسنا، يبدو أن هذه العائلة تلعب أدوارا تمثيلية مجددا. يجب أن أسايرهم فقط. نائب الجنرال لي، عليك التعامل بحيادية. أيها الحراس، خذوهم. لي جونغ، لا تماشي هراؤهم. لا تنسى من هو سيدك. أيها الوغد الفقير، أتجرأ على تهديد نائب الجنرال لي. انتظر حتى ألقنك درسنا. ألقنك درسنا. من أعطاك هذه الجرأة؟ أبي، هذا نائب الجنرال لي. لماذا لا يزال يدافع عن هذا العجوز؟ نائب الجنرال لي، لابد أنه يرى أنه مريض ويختار عدم مضايقته. نائب الجنرال لي، أرى أن قلبك طيب، وبالنظر لكبر سنه، لا أريد محاسبتك. ومع ذلك، تم تحطيم السيادة الإمبراطورية. هذه المسؤولية يجب أن يتحملها شخص ما، فالعجوز لا يقوى على مشقة العمل القسري. إذا دعوا الصغير يذهب بدلا منه. ما الذي تنوي فعله؟ ما الذي أنوي فعله؟ بالطبع، سأرسلكم إلى الحاكم لتطلبوا الصفحة. أيها الحراس، أود أن أرى من يجرؤ. أيها الوغدان، لقد عانت وانسن لسنوات طويلة في الخارج ولا تزالان تخفيان هويتها. هل تستحقان أن تكون ودين أصلاً؟ إخفاء هويتها. أبي، أصمت. اليوم يجب أن أخبر وانسون بالحقيقة. وانسون، في الواقع جدك لأمك. أنا لست جامع خردة. هويتي الحقيقية هي. توقف عن الكلام. شيو وانغين، انظري لجدك لأمك. لا، لقد بدأ حتى في إنكار كونه جامع خردة. هذه أعراض الزهايمر في مراحله الأخيرة، وهي خطيرة جدا. إذن سأتصل بصديق الطبيب فورا. سأطلب منه المجيء لفحص الجدي. يا حفيد زوجتي، لا داعي لذلك. كل ما أقوله الآن لا فائدة منه. لي جونغ، تحدث أنا. هذا. أيها العجوز، أتجرأ على مناداة نائب الجنرال لي باسمه كاملا. ألم يقل للتو إن شخصا ما سيوصل لك 10 ملايين؟ أين الشخص؟ أين المال؟ لي جونغ، لماذا لا تزال واقفا هناك مذهولا؟ أسرع وأحضر 10 ملايين إلى هنا. أيها العجوز، نائب الجنرال لي أحضر 10 ملايين. إنها للشيخ الجليل لين. أي فضل أو قدرة تمتلكها لتجعل نائب الجنرال لي يوصل المال إليك؟ لي جونغ، آمرك في غضون 3 ثوان. أحضر المال إلى هنا. 3.2. أيها الحراس، أحضروا المال. ما الذي يحدث؟ إنها حقا 10 ملايين. أبي، كيف لهذا العجوز أن يجعل نائب الجنرال لي يوصل له المال؟ هذا مستحيل. نائب الجنرال لي هنا ليعطي المال للشيخ الجليل لين. هل يمكن أن يكون هو؟ لي جونغ، أخبرهم من أكون. هويته الحقيقية هي القائد الأول لداسيا، الشيخ الجليل لين. نائب الجنرال لي، هل تقول إنه هو من يهز الأقاليم 9؟ المعلم الوطني الفريد لداسيا، الشيخ الجليل لين. هذا مستحيل. إنه بوضوح مجرد عجوز يجمع القمامة. أمي وأبي، الجد هو الشيخ الجليل. ما الذي يجري هنا؟ هل كنت تكذب علي طوال هذا الوقت؟ إنه مجرد عجوز صغير يجمع الخردة. لكن نائب الجنرال لي قال بوضوح: في الواقع جدك ساعد نائب الجنرال لي سابقا في معروف صغير. بالضبط. ونائب الجنرال لي شخص طيب. انظر إلى الجد هنا. إنه مصاب بمرض الزهايمر. نحن فقط نجاريه كل يوم، نعطيه المال ونمثل معه في تمثيليته. كنت أعلم ذلك. لو كان جد جا وانغسون
شيخا جليلا، ألم تكن دولة داسيان في خطر؟ إذن إنها مجرد تمثيلية. أقول لك يا جا وينغسون، إذا كان جدك مصابا بالزهايمر يجب أن ترسله إلى مصحة نفسية. لماذا يتصرف بجنون هنا؟ قلت إنني لست مصابا بمرض الزهايمر. يجب أن أشتري هذه السيارة. تمت ترجمة الفيلم والتعليق عليه. أتعتقد أنك تستطيع شراء سيارة الإمبراطورية البرية السيادية حتى لو جارك نائب الجنرال لي في تمثيليتك وأوصل 10 ملايين؟ فلن تجتاز الفحص الأمني. لا يزال بإمكانك شراء هذه السيارة. كيف عرفت أنني لن أجتاز الاختبار؟ أيها العجوز، لن تذرف الدموع حتى ترى النعش، أليس كذلك؟ حسناً. تعال هنا. يمكن إجراء التحقق من الهوية من هنا. إن كنت تملك الشجاعة، جرب ذلك. لا ضير من المحاولة. افتحوا أعينكم جيدا وشاهدوا بدقة. أبي، لقد انتهى الأمر. لقد انتهينا. الآن ستنكشف هوياتنا. إذا اكتشفت ابنتنا أننا نخفي هذا عنها طوال الوقت، ستقطع علاقتها بنا بالتأكيد. فشل التحقق من الأهلية. أقول لك أيها العجوز، لا تملك مالا ولا سلطة، ولم تقدم أي إسهامات للبلاد، ومع ذلك تريد اجتياز التحقق من الأهلية في وضح النهار. ما الذي تحلم به؟ حتى عائلة وينغ الخاصة بي فشلت في مراجعة الأهلية، وأنت حثالة من الطبقة الدنيا. ما زلت تحمل مثل هذه الأوهام. أنت حقا لا تدرك حجم السماوات والأرض. هذا لا ينبغي أن يحدث. هذه الآلة، أليس كذلك؟ هذه الآلة بها مشكلة بالتأكيد. جدي، أعلم أنك الأروع والأفضل. لماذا لا نعود إلى المنزل؟ هذا صحيح يا جدي. دعنا نعود للمنزل. أنت أيضا تظن أن جدي مصاب بالزهايمر اليوم. يجب أن أثبت لكم ذلك. لي جونغ، أخبرهم بما يجري. أيها الشيخ الجليل، هويتك هي سر من أسرار الدولة العليا في داشيا، لذلك تم ختم جميع المعلومات المتعلقة بك. لو لم تذكر ذلك لكنت قد نسيت حقا. مرحبا، ارفع الختم عن معلوماتي الشخصية. تم رفع الختم. حفيدي بالزواج. الآن انظروا جيدا. تم اجتياز التحقق من الأهلية. لم أخطئ في المكان، أليس كذلك؟ لقد اجتاز التحقق من الأهلية بعد كل هذه السنوات. إنه أول شخص يجتاز التحقق من الأهلية. هذا جيو نيكسون، كيف تمكن جدك من اجتياز التحقق؟ هذا مستحيل. أي شرط قد اجتازه؟ أجداد عائلة لين خدموا كجنرالات ل3 أجيال، وجميعهم قدموا إسهامات عظيمة لام داشيا. هل هذا مفاجئ؟ أبي، أمي، لماذا لم أكن أعلم أننا عائلة جنرالات؟ تلك أمور من الماضي. نعم. ثروة عائلتنا تضاءلت الآن، لكن من بين هذه البنود هناك استحقاق عسكري من الدرجة الأولى، يجب أن يمتلكه المرء شخصيا، والمتطلبات صارمة للغاية. أولئك الذين يمتلكونه في كل داشيا لا يتجاوزون 10 أشخاص. هذا صحيح يا جدي. كيف حصلت على هذا الاستحقاق العسكري من الدرجة الأولى؟ كيف يمكنه امتلاك استحقاق عسكري من الدرجة الأولى؟ لابد أن الآلة معطلة. حفيدتي الطيبة، هويتي الحقيقية هي طباخ، أليس كذلك؟ نعم. كان جدك يعمل طباخا في قيادة المنطقة الجنوبية. هل يمكن لطباخ أن يحصل على وسام استحقاق عسكري من الدرجة الأولى؟ بالضبط. ووينغن، عندما كان جدك في الجيش كان طباخا ماهرا للغاية، خاصة في طبق لحم الخنزير بنكهة السمك. كان الجنرال العجوز يحب تناوله كثيرا، لذا عندما كان سعيدا كافأ جدك بوسام استحقاق عسكري من الدرجة الأولى. مع من يمكنك التحدث بخصوص هذا الأمر؟ بعد كل هذا الضجيج، هكذا جاء وسام الاستحقاق العسكري من الدرجة الأولى. يتحدثون عن مدى إثارة إعجابه. يتضح في النهاية أنه مجرد طباخ. لو كنت مكانك لما تجرأت حتى على قول ذلك بصوت عال. طباخ انتهى به الحال بجمع الفضلات، وما زال لديك الجرأة لتظهر وجهك في العلن. أيها الوغد، أغلق فمك. نائب الجنرال لي، سواء كان طباخا أو جنديا يقاتل في ساحة المعركة، فكلهم أبطال ساهموا في داتشيا. كيف يمكن لشخص مثلك أن يتم استبعاده؟ شخص لم يلمس سلاحا قط. إنه أمر مهين. نائب الجنرال لي، أنا لا أجرؤ. أنا حقا لا أجرؤ. أيها الحراس، خذوه بعيدا. صفعوه على وجهه 500 مرة. دعوا الجميع في داتشيا يعرفون عظمة وزارة الحرب في منطقة الجنوبية. لقد كنت مخطئا، أرجوك اعف عني. نائب الجنرال لي، خذوه إلى الخارج. اذهبوا. أنا لست طباخا. لا يمكنكم معاملتي كطباخ. جدي،
كونك طباخا هو أمر مذهل بالفعل. هذا صحيح يا جدي. القدرة على خدمة وزارة الحرب في المنطقة الجنوبية وخدمة داتشا هو أمر لا يستطيع الكثيرون الوصول إليه. نحن نعتز بك يا جدي. إذا أتيحت لنا الفرصة يجب أن نتذوق طعامك. أنا لست كذلك. أنا حقا. كفى يا أبي. دعنا نذهب إلى المنزل. لنذهب. المنزل. يا أبي، جياو وانغسون جعلتنا نصل إلى هذا الحال. لا يمكنك تركها وشأنها أبدا. لا تقلق، لن أتركهم ينعمون بحياة سهلة أبدا. مرحبا كي جندونغ. إذا كنت تريد إنقاذ عمل عائلتك فافعل The ما film was أقوله لك. translated and narrated by M Media. كو، لماذا لا تأكل؟ وانغسون، لدي شيء أريد إخبارك به. ما هو؟ وانغسون، تزوجيني. كيو، أيها المحتال. أبي، أنت، لماذا أنت هنا؟ كيف تجرؤ على مناداتي بأبي؟ أسألك كيف أهنت الآنسة الصغيرة من عائلة وانغ؟ اتصل بي السيد وانغ للتو قائلا إنه يريد إنهاء كل أشكال التعاون مع عائلة كي. أبي، ما حدث اليوم كان بوضوح تصرفا فرديا من وينغلين والآخرين. توقفي عن الهراء. ستخطبين الآنسة الشابة من عائلة وانغ غدا. يا عمو، ألم توافق بالفعل؟ بهذه الطريقة يمكننا أن نكون معا. لم أوافق إلا من أجل تذاكر الحفل الكبير. وافقت حينها على مضض فقط. مواعدة ابني لك كانت فقط لتعرفي شعور المواعدة. لقد جربت ما يكفي الآن. والآن أسرعي وارحلي من هنا. هل ظننت حقا أنك تستحقين عائلة كي؟ بالضبط شياوي. تتخلين عن ابنة عائلة وانغ الشابة وتصرين على التمسك بهذه النادلة متدنية المستوى. حتى إن لم تفكر في نفسك، ألا يجب أن تفكر في والدك وفي عائلة كي؟ زواجي هو قراري الشخصي. هذا صحيح تشيو. أنا وأنت معا بالفعل. نحن نحب بعضنا البعض. لماذا تريد إفساد علاقتنا؟ إذا لنفعل هذا. طالما يمكنك مساعدتي في توقيع عقد 100 مليون مع مجموعة جنهوا، سأوافق على بقائكما معنا. عقد ب100 مليون. لقد بذلت عائلة كي كل ما في وسعها، ولم تساعدنا عائلة وانغ في التوسط لتوقيع هذا العقد مع مجموعة جنهوا إلا بعد جهد جهيد. والآن تخلت عائلة وانغ عن مسؤوليتها كوسطاء وانسحبت. طالما يمكنك مساعدتي في توقيع هذا العقد مع مجموعة جنهوا، لن أنطق بكلمة أخرى بشأنكما. أبي، ألا تضع وانغ في موقف صعب. مجموعة جنهوا هي أغنى تكتل في داشيا. جميع العائلات المرموقة والنخب في هايكن تتصارع بجنون، ومع ذلك لا يستطيعون الحصول على هذه الفرصة، فما بالك با وانغ وحدها؟ لا يهمني ذلك. على أي حال لقد منحتها الفرصة. يعتمد نجاحها في اقتناصها عليها وحدها. يا فتاة، هذه هي وثائق العطاء الخاصة بنا. أتمنى لك حظاً سعيداً. أنت تثقين بي. يا إلهي، هذه هي مجموعة جنهوا. تستحق حقاً لقب أغنى تكتل في العالم. لماذا يشبه هذان الشخصان والدي كثيراً؟ أبي، أمي. ما الأمر؟ أعتقد أنني سمعت صوت ابنتي. مستحيل. The film was لنذهب. هيا translated بنا. and narrated by أنسى M الأمر. Media. لماذا قد يكون وداي في جنهوا؟ لا بد أنني كنت واهمة. ماذا تريدين؟ مرحبا أيها الحارس. أنا هنا لمناقشة التعاون مع الرئيس جياو. مناقشة التعاون. هل لديك موعد مسبق؟ موعد؟ أي رمز يجب أن أمسحه ضوئيا لأحجز موعدا؟ ابتعد من هنا. اغرب عن وجهي. لا تسبب المشاكل هنا. أسرع وارحل. رئيس مجلس إدارتنا جياو ليس شخصا يمكن لأي كان مقابلته بسهولة. حارس الأمن، أرجوك ساعدني. دعني أدخل. لدي تعاون حقيقي لمناقشته مع الرئيس جياو. ما علاقة ذلك بي؟ أسرع واخرج. إذا أغضبت رئيسنا جياو لن ينتهي أمر أي منا بخير. هل كان ذلك الرئيس جياوي الذي دخل للتو؟ الرئيس جياو. الرئيس جياو. انظر إلي. الرئيس جياو.
انظر إلي. تمت ترجمة الفيلم وسرد أحداثه. ما الذي تفعله؟ المصعد هنا. أظن أنني سمعت صوت ابنتي. لوك يتحدث. عندما تكون متفرغاً، يجب أن تفحص أذنيك. المدير جيو، لدي تعاون لمناقشته معك. المدير جيو، انظر إلي. لدي تعاون لمناقشته معك. المدير جيو، توقف. المدير جو، أنت هنا. المدير جو. إنها صديقتي. من أخبركم بمعاملتها هكذا؟ أنا لم أكن أعلم أنها صديقتك. حسناً، سأهتم بالأمر هنا. يمكنكم الرحيل الآن. حسناً. شكراً لك. لكن يا صديقي، لا أعتقد أننا نعرف بعضنا، أليس كذلك؟ هل نسيت؟ لقد أنقذتني قبل بضعة أيام. آنست، هل أنت بخير؟ أعاني من انخفاض في سكر الدم. هل الشوكولاتة مناسبة؟ دعينا نساعدك على النهوض. شكراً لك. لا شكر على واجب. شكراً جزيلاً لك. أنا مدينة لك بالكثير اليوم. لا شكر على واجب. أنت. كان ذلك بفضلك قبل بضعة أيام لإنقاذ حياتي. على أي حال، لقد أتيت إلى مجموعة جينيخوا. هل هناك شيء تحتاجينه؟ جئت لرؤية المدير جيو لمناقشة التعاون، لكن ليس لديك موعد. أخشى أنه سيكون من الصعب رؤيته. فهمت. لكن لا تقلقي. أنت منقذتي. هذا المعروف. سأساعدك فيه بالتأكيد. لديك طريقة. أسرعي واتبعيني. لقد أدخلتك للتو من الباب الخلفي. هذا الطريق يسلكه المدير جيو يومياً عند مغادرته. ما إذا كان بإمكانك مقابلة المدير جيو لاحقاً يعتمد كلياً على حظك. أدخلتني من الباب الخلفي. ألن يسبب هذا أي مشكلة لك؟ الأمر جيد طالما أنك حين يحين الوقت لا تكشفي أمري. هذا هو المهم. كيف لي أن أفعل ذلك؟ جيو وانغن، يا لك من شخص حقير. كيف دخلت إلى مجموعة جينيخوا؟ وينكسون. هل تعرفهما؟ نعم، أعرفهما. ونحن خصمان لدودان. انتهى الأمر الآن. لقد فسدت الأمور. وانغ، أنت مجرد مشرفة صغيرة، أليس كذلك؟ أقول لك يا مديرة جو، إدارة مجموعة جنوة صارمة للغاية. غير المسموح لهم بالمواعيد، لا يسمح لهم بالدخول. ومع ذلك أدخلت هذه الكنز إلى هنا علانية. إذا اكتشف الرئيس جيو ذلك، هل تعتقدين أنك ستستمرين في وظيفتك؟ أنا يا وانغلين، هذه مسألة بيني وبينك، ولا علاقة لها بها. أقول لك، عائلة ون جاءت اليوم لمناقشة أعمال مع مجموعة جنوة، وبمجرد إتمام التعاون ستكون عائلة ون أقرب شريك لمجموعة جنوة. حينها إذا اشتكيت عرضاً للرئيس جيو، يمكنني جعلها تحزم أغراضها وترحل فوراً. يا ون سون، إذا تجرأت على تصديقها فلتجربي ذلك. تتجرئين على ضرب ابنتي. يجب أن تعلمي أنك في أرض مجموعة جنوة. لا تفكري حتى في الخروج من هذا الباب على قيد الحياة اليوم. يا وانغ، أرجوك ارحلي بسرعة. اذهبي. هل تعتقدين حقاً أنه يمكنك المغادرة أمام عائلة ون في أرض مجموعة جنوة؟ أتتجرأين على أن تكوني بهذا الصلف؟ لقد انتهى أمرك اليوم بالتأكيد. لنرى من سيأتي لمساعدتك الآن. المديرة غو، هناك من يثير المشاكل داخل مجموعة جنوة ويؤذي الناس عمداً. أسرعي وألقي القبض عليها. قائد الأمن قادم على الفور. يا وانغ، أرجوك ارحلي بسرعة. سأتعامل مع الأمر هنا. لا أستطيع الرحيل. بدأ هذا الأمر بسببي. لا يمكنني جرك إلى الأسفل معي. حين أقابل الرئيس جيو سأشرح له الأمر. أرى أنك لن تتوقفي حتى تري التابوت. أهذا صحيح؟ اليوم أريد أن أراك تركعين على الأرض وتتوسلين طلباً للرحمة. المديرة غو، من يثير المشاكل في مجموعة جنوة الخاصة بي؟ إنها هذه الطفلة الصغيرة. تجرأت بالفعل على اقتحام مجموعة جنوة دون إذن وإثارة المشاكل وإيذاء الناس. المديرة غو، أسرعي وألقي القبض عليها. أيتها الفتاة، تجرأت بالفعل على اقتحام مجموعة جنوة. لديك جرأة كبيرة. أيها الحراس، اقبضوا عليها فوراً. ماذا تفعلون؟ ماذا؟ الرئيس جيو، سيدتي، هذا سيء. لقد تلقيت للتو إشعاراً بأن شخصاً غريباً اقتحم مقر المجموعة. يجب أن تبقي في غرفة المراقبة لضمان سلامتك. حسناً، فهمت. ما الذي يحدث؟ هذا الفيديو أرسله لي قسم الأمن. ابنتي،
كيف يجرؤون على مضايقة ابنتي هكذا؟ من رواية إم. إلى أين تذهبين؟ بالطبع، سأذهب لدعم ابنتي. هذا لن يجدي نفعاً. إذا ذهبت إلى هناك، ألن تنكشف هويتنا؟ إذا اكتشفت ابنتنا أننا أغنى أغنياء العالم، وأنني تظاهرت أمامها بأنني جامع خردة، وأنت تظاهرت بأنك عاملة نظافة، ألا تفعل ذلك؟ في غضبها، قد تقطع علاقتها بنا. إذا ماذا علينا أن نفعل؟ إنها ابنتنا الحقيقية. لقد عرفت، لدي طريقة. أخبرني بسرعة. تتسلل إلى مجموعة جين ما هو هدفك؟ أنا هنا لمناقشة التعاون مع الرئيس جيو. المقترح جاهز بالكامل. أيتها الشابة، اسمحي لي أن أنصحك. شخص ناكرة مثلك لا يزال يرغب في مقابلة الرئيس جيو. في نظر الرئيس جيو، أنت لا شيء. إذا كنت تعرفين مصلحتك، فارحلي فورا. أيتها الحقيرة الفقيرة، أتظنين أن بإمكانك التحدث عن التعاون مع المدير التنفيذي جيو؟ هل أنت جديرة بذلك؟ خذوها إلى غرفة الاستجواب. استجوبوها بدقة من أجلي. أنا من أحضر هذه الشخصة. اتركوها. المشرف جو، بخصوص تصرفاتك، سأبلغ الرئيس جيو عنها عندما يحين الوقت. سأصفي حسابي معك ببطء. خذوها بعيدا. دعوني أقابل الرئيس جيو. حتى مقابلته لمرة واحدة تكفي. شخص تافه مثلك لا يزال يريد مقابلة الرئيس جيو. لن تري وجهه في هذه الحياة. خذوها بعيدا. خذوها بعيدا. خذوها بعيدا. توقفوا. تحركوا بسرعة. توقف. ما كل هذا الضجيج والصراخ؟ المشرف جان، هذا هو. هل أنت أعمى؟ هذا هو الرئيس جيو والسيدة جيو. الرئيس جيو، السيدة جيو. لم أتعرف على مقامكما الرفيع. أبي، لماذا يرتدي الرئيس جيو والسيدة جيو أقنعة؟ هل يمكن أن يكون لديهما شيء مخبل لإخفائه؟ أصمت. هل تتمنى الموت؟ الرئيس جيو والسيدة جيو يستعدان فقط لحضور حفلة الرقص. لهذا السبب أرتدي قناعاً. هذا الرئيس جيو والسيدة جيو يبدوان. لماذا أشعر بأنهما مألوفان؟ أيتها الشابة، هل أنت من أرادت مقابلتي؟ مرحبا أيها المدير جيو. لدي مشروع تعاون أود مناقشته معك. هذا هو مقترحي. الرئيس جيو، إنها مجرد نادلة رديئة. كيف يمكن أن يكون لديها خطة مناسبة لتقديمها؟ يجب أن تنظر إلى خطتنا بدلا منها. مجموعتنا جين هوا تهتم بالقدرة الفعلية فقط، ولا تركز على الخلفية الاجتماعية. من يكتب أفضل مقترح ستمنح له حقوق التعاون لهذه 100 مليون. جون ليلي، أجمعي كل مقترحاتهم. جيو وينيكسون، كيف يمكنك أن تكون مهملا هكذا؟ لا يمكنك حتى الإمساك بمقترح بشكل صحيح. أنت رئيس مجلس الإدارة جيو، مقترحها متسخ بالفعل. لن يجذب انتباه الرئيس جيو خشية أن يلوث يدي الرئيس جيو والسيدة جيو. سواء نظرنا إليه أم لا، ليس من شأنك التدخل. أعتقد أنك ببساطة لا تحترميننا. السيدة على حق. كان خطأي. جون غاليلي، أحضري مقترحنا أيضا. بما أن عائلة وونغ واثقة جدا من مقترحها، فلنلقي نظرة على مقترح عائلة وونغ أولاً. أبي، هل أنت متأكد حقا؟ نعم، لقد وظفت خبيراً خصيصاً للتخطيط لهذا. هذا المشروع يخص عائلة وونغ حصرياً. تجرؤون على مضايقة ابنتي. انظروا كيف سألقنكم درساً اليوم. قمامة. هذه قمامة. رئيس مجلس الإدارة جيو، هذا مقترح قمامة كهذا يستخدم لخداعي. بماذا تعتبرون مجموعة جنوة؟ رئيس مجلس الإدارة جيو، لم أقصد أي إساءة. لم تقصد أي إساءة. تحضر مقترحا كهذا القمامة لتخدعني به. هل تعاملني كأحمق؟ أنا غبي. أنا عديم الفائدة. الخطة التي قدمتها لم تلبي معاييركم، لكنني حقا لم أقصد أي إساءة. كفى زوجي، لا تهتم بهؤلاء الأغبياء. أليس هذا؟ لا يزال هناك مقترح آخر. لماذا تضحكين؟ مقترحنا ممتاز جدا، ومع ذلك لم يستطع إبهار الرئيس جيو. خطة القمامة الخاصة بك. أخشى أن تجعل الرئيس جيو يثور غضبا. عندما يحدث ذلك، لن تعرفي حتى كيف مت. انتهى الأمر. هذه الكتابة على هذا المقترح هي حتى بالدم. كيف يمكن لأي شخص قراءة أي شيء بوضوح؟ أنا لست هالكة حقا هذه المرة، أليس كذلك؟ هذا هو المقترح الأكثر كمالا الذي رأيته في حياتي. هذا رائع حقا. رائع. لا،
انتظر، رئيس مجلس الإدارة جيو، لابد أنك أخطأت في قراءته. مقترح القمامة هذا، الكتابة ليست واضحة حتى. كيف ذلك؟ هل تشكك في كلامي؟ على الرغم من أن الخط غير واضح، إلا أن هذا غير مسبوق ولا مثيل له للأجيال القادمة. أروع خطة، انظر إلى هذا. تعالي، دعينا نراك. يا إلهي، هذا حقا أفضل مقترح رأيته على الإطلاق حتى الآن. هذا هو المطلوب. أيتها الآنسة، خطتك ممتازة. أنا راض جدا. هذه صفقة التعاون بقيمة 100 مليون The film موكلة was إليك. translated and narrated by حقا، M شكرا Media. لك يا رئيس مجلس الإدارة جيو. شكرا لك يا سيدة جيو. هذا رائع يا وانجن. تهانينا. رئيس مجلس الإدارة جيو، أرجوك أمنحنا فرصة أخرى يمكننا مراجعتها. لا داعي، لقد أحضرت خطة قمامة كهذه لتخدعين بها. هل اعتبرت مجموعة جنوى الخاصة بنا شيئا مذكورا أصلا؟ بما أن الأمر كذلك، هل لا تزال هناك حاجة للتعاون؟ يا حراس، اطردوهم جميعا للخارج. تحركوا بسرعة. سيد جيو، لقد قمنا بتعديل كل شيء. سيد جيو، خذوهم بعيدا. وأنت من تكونين؟ مشرفة قسم الموارد البشرية. سيد جيو، المشرفة غو أدخلتني فقط لأنها أرادت مساعدتي. أرجوك لا تلمها. هل قلت إنني ألومها؟ لا ألومها فحسب، بل يجب أن أشكرها. شكرا لأنك أحضرتها إلى هنا، مما سمح لي برؤية هذه الخطة المثالية. ابتداء من الغد، ستكونين مديرة قسم الموارد البشرية. شكرا لك يا سيد جيو. بما أن كل شيء من جانبنا قد تم تسويته، فلنذهب لحضور حفلة الرقص. هيا بنا. لماذا لم تعد وان حتى الآن؟ ألا تظنين حقا أنها تستطيع توقيع ذلك المشروع ب100 مليون مع السيد جيو؟ أليس كذلك؟ أعتقد أن تلك الفتاة لم تستطع حتى دخول بوابة مجموعة جنهوا. بالضبط، هذا الطلب لا بد أن عائلة وونغ هي من حصلت عليه. أعتقد أنه يجب عليك فقط الزواج بطاعة، يا آنسة وونغ. لقد حصلت على طلب 100 مليون. ماذا؟ هي وقعت العقد بالفعل. طلب بقيمة 100 مليون. إذن، كيف فعلت ذلك؟ هذه قصة طويلة. يا عمي ويا عمتي، بما أنني حصلت على هذا الطلب بقيمة 100 مليون، فوفقاً لاتفاقنا، لن تتدخل في الأمر بين هو وبيني مجدداً، أليس كذلك؟ لن نتدخل. افعل ما يحلو لكما. هنا. لنذهب. لنبدأ حياتنا السعيدة. يا كين شينغوي، ألا تنويان حقا إخبار شياوين بهويتكما؟ أبي، على الرغم من أن المال يمكن أن يجلب السعادة، إلا أنه يمكن أن يجلب أيضا رغبات ومتاعب لا نهاية لها. أنا وياكين لا نريد مؤقتا أن تنجرف شياوين إلى دوامة المادية هذه. هذا صحيح يا أبي. انظر إلى شياوين، إنها سعيدة الآن. أليس هذا كافياً؟ لماذا يجب أن نفرض عليها الأشياء قسراً؟ ماذا لو أصبح ذلك عبئاً عليها؟ حسناً، الأب يتفهم. إذا دعونا ننتظر لفترة أطول قليلاً. ننتظر حتى تدرك شياوين هويتنا حقاً. عندها سنشرح لها الأمر بشكل صحيح. حسناً. شياوين، أمي، أبي، جدي. The film was translated and narrated by M Media.